السلام عليكم، صحة رمضانكم. درنا montage cabine de douche L، هاي ليك. السيد عطانا les mesures وين كان حابة تنحط. هذا علاش ما عندوش درجة، كان حابها تبدا حتى لهنا وتخلص لهنا. هاي ليك شنو باش يخلي l'espace لهنا تاع ال toilette pour le nettoyage. هذا ما كان. هاي ليك عطا les mesures لأحمد. أحمد عيطنا هكذا، بعثنا رحنا مونطينا. هاي ليك لا لا جا شابة. نوريكم برك l'espace برك. ايوا هاي ليك l'espace ما شاء الله. même هو عنده salle de bain كبيرة، أنا عندي بزاف ماشي salle de bain كبيرة هكذا واسعة لاباس. شيخ عجباتك يا ربي يحفظك وربي يجازيكم. اللهم امين. يا اخي يا اخي قلت لي شفنا فيسبوك هكذا. اي والله شفت كاع les vidéos. المهم قال لي شاف كاع les vidéos، est-ce que واش شفت في les vidéos كيما هنايا سوا سوا. ما شاء الله كي شفتهم لي باش انا جبناكم باش مونطيتو لي وحده هكذا. يا خويا بصحة والعافية. الله يحفظك يا خويا وربي يبارك لكم ان شاء الله. اللهم امين يا خويا. كي عجباتك على باس وصحة فطورك. الله يحفظك. السلام عليكم. السلام.